يسعد لي مساكن وصباحكن ومسا الخير ومسا الورد ومسا الفل. أحلى متابعيني مين ما كنتوا عم تتابعوني، نورتوا قناتي وصفحتي وأهلا وسهلا فيكن. هون اليوم رحت أشرب قهوة، عزمتني مرت أخي، الله يرزقها يا رب ويرزق أخي ويجعل بيته عامر. عزمتني على فنجان قهوة، فأخذت بنتي سمسومة وطلعنا لعندها، شربنا فنجان قهوة. وخليلي قلبها هي عسولة العيلة ال cute الحلوة، هي إلينو العسل، ربي يحميها ويحفظها ويخليها لأهلها. كتير انبسطنا، قعدنا وشربنا قهوة وهيك كانت الأجواء كتير حلوة وتناقشنا وهنا مرت أخي سلم إيديها كانت محضرت لنا القهوة، فصورناها صورتين ثلاثة وعملنا لها هيك ترندات وحلوات وهيك على التيك توك. وهذا اليوم الثاني بلشت فقت على بكير الساعة 6 الصبح، كان الشمس عم تجعجع، وبلشت هيك أحضر البيت، أعزله مشان رمضان. والله هيك يا ربي يعيدوا علينا وعليكم بالفرح والسعادة والسرور والخير، وتضلوا دائما بخير يا رب العالمين. شوفوا هون الشباك كتير عرقان وكان عم بجهجه الضو، وبيطلع هيك الشمس عم تشرق من جديد. عملت أول شي فنجان قهوة، هون كان الساعة 7 تمام، صليت الصبح وعملت فنجان قهوة من غير شر، إنه بعرف أشتغل أكتر إذا كانوا أولادي نايمين، الله يحميهم يا رب. هون شربت لي هيك فنجانين ثلاثة قهوة، روقت. بعدها قمت على تعزيلي الصالون. اي والله بصور لكم كيف كانت وكيف صارت، هي بالأول وراح أصور لكم كمان بالآخر. وهون بلشنا تعزيل، وقولوا الله يا رجال. هون طبعا هيك مسحت الديوانات، مسحت الشبابيك كله بالأدوية الغسيل، وكثير كثير هيك دواء الغسيل بستخدمه أومو، كثير بينظف وكثير ممتاز. هون خلصت، مسحت القلاطة وبعدها مسحت السداجة، حطيت لها كلور وخل وصابون غار وفركتها دورين ثلاثة، كتير كانت نطفت. والله يسلم ايدي ويعيد علينا وعليكم هذا الشهر، نقوم ننظف ونرتب. أمانة حطوا لي like، والله عم بتعذب كتير بالمونتاج. حطوا لي like وتعليق مثبت، مين عم تابعوني، من اي دولة، من اي محافظة. وهيك كتبوا لي صبايا خلصتوا تعزيلكم، شو فرزتوا، شو عملتوا بشهر رمضان، شو هي تحضيراتكم على شهر الخير. كتير هيك أجواء حلوة. نزلنا على السوق، تسوقنا شوية أغراض وجبنا زينة وانبسطنا ورتبنا البيت هيك. الله يا ربي هيك يعيد علينا الشهر الفضيل. هون خلصت، وصلت لمسح الأراضي، مسحت الأراضي كلها. شوفوا لي جمال النظافة، عن جد النظافة من الإيمان، بتجنن النظافة.